سلام، نتمنى تكونوا مزيانين. نقدم معكم واحد فيديو جديد من الفيديوهات ديالنا في اطار باب ديزاين. اليوم غنشوفوا الديزاين السبوتي ديال هاد لابيس كما كتشوفوا، اللي فريمون ساهله بزاف. المشكل غير في الليكتور ديال الديزاين، كيلاقى صعوبه. نجي اول حاجه غادي نبدا بها هو انني غادي نصب هاد الساكل اللي كاين هنا وغندير لها اكستروزيون. لاحظوا معايا هنا شحال عندي 26 في هاد الساكل، دونك نجي وبشحال غادا شحال ندير الاكستروزيون هو 63 بليس هادي بليس 3.5 اللي هي 66.5. غنجي نديماغي كونسيبسيون ميكانيك طاب ديزاين، وغادي ناخد بلون ديالي ناخد فيه اسكيز. غناخد واحد الساقل من السونتر هنايا وغادي ناخد فيها 26 وغادي ندير سورتي ديسكيز وغادي نقول لها اكستروزيون. غتقول لي بشحال؟ نقول لك 66.5 اللي حسبنا دابا. خاصني دابا نغياليزي هاد الميبلا. دونك كيفاش غادي نغياليزي؟ ساهل، غادي نجي ناخد البلون اللي كاين من هنا الوسط وندير فيه اسكيز، وغادي نجي نقول ليه عطيني واحد ريكتونغل عادي. فوالا، ونجي هنا 3.5 بشحال هابط هو 22. 22 غادي نعطي انا من هنا لهنا، دونك 22 غنقص منها الغيون. شحال الغيون هنا؟ راه هو هاد 26 ديفيزي سيغ 2 اللي هي 13. غيبقى ليا من هنا لهنا فين هو؟ نقلبو عليه شويه. فوالا كيبان ليا مكاينش. المهم ما نعطيهش مع الوقت، نعطيه تو سامبلومون، نعطيه الدوبل ديال هذا اللي هو 7. دونك غنجي دوبل كليك على هذا من هنا لهنا 3.5، ومن هنا لهنا غنعطيه هو 7. من هنا لهنا قلت لكم هي 23 موان 13 هي 9. 22 عفوا 22 هي 9. وغندير سورتي ديسكيس. ما نفكرش بزاف، غندير لا بوش غندير اكستونسيون سيميتري ونعطيه هنا قيمه كبيره باش يهيدي لا ماشيغ كامل. هو شنو دابا باقي ليا؟ رجع الديسان، ندير هاد لي ترو هما الاولين سي سامبل. نقول ليه دير لي هنا هانتوما فونكسيون ترو. ياك شنو غنقول ليه؟ عفوا فونكسيون ترو. نقول ليه بعدا صاوب لي ليسكيز ديالها فين كاين. نجي ها هي نديبلاسيها هنا، دوبل كليك على كوطاسيون ونرجعها. هنا كنلاحظ انها بعيده بسايز ياك، و كاينه في الوسط. دونك غنقول ليه هادي من هنا لهنا سايز، و فوالا كنلاحظ شي حاجه ماشي هي هادي. وغنقول ليه هاد البوان ماش، غنقول ليه مع هاد الاكس هذا، غنقول ليه بيناتهم واحد ديستونس ديال زيرو. و غتجيني الوسط. ما عرفتش علاش هذا تحت هنا. دونك غندير سورتي ديسكيس. كيفاش جاني هنايا؟ هادي اول حاجه كنلاحظها انها اون في. علاش اون في؟ حيت هاو الا جيت كبرت هادشي مزيان راه غادي يبان لكم واحد الفي هنا. شوف في ها هنا ام 4 يعني راه هو باغودي. دونك نجي في الديفينيسيون باغوداج نقول ليه باغودي. نجي هنا نقول ليه مثلا با ستوندار، عفوا ميتريك ابا اف، ونقول ليه هنا شحال؟ ام 4 كتعطاني. دونك كيقول لي هنا لونغور بروفوندور دي ترو و بروفوندور دو باغوداج. نجي نعطيه ليه بروفوندور دي ترو هو شحال؟ عاطيني هنا 8، وكنعرف انه من هنا لهنا كاينه 22.
دونك 22 موان هاد الويش هي 14. دونك بروفوندور دي ترو هو 14. متفقين؟ نو وهنا شحال يكون هو 13. غتقول لي علاش؟ حيت هنا راه كاينه 9. دونك 22 موان 9 فهي 13. غنجي ندير ابارسي كيبان ليا خاصني نعطي شي حاجه ولا لا، خاصني نعطي والو. ندير اوكي سي سامبل. وهادي مالها اش غادي نقول لها؟ اش غنقول لها في نطاقه؟ غادي نقول لها عطيني من هنا لهنا واحد ريبيتيسيون ريكتونغيلار لي تو سامبلومون. غادي نجي يقول لي كوبوزون كورون، غنقول ليه هو هذا، هو هاد الطرو ياك. ويقول لي شحال بغيتي تعاودو مره جوج. غنقول ليه اسباسمون بيناتهم شحال هو 22. نقول ليه 22. غنقول ليه هنا اليمون دو ريفيرونس، غنقول ليه هاد اللين تبع لي، هاد اللين سامبلومون كيجيبو ليه سي سامبل. دابا شنو غادي نجي نقول ليه هاد البلاصه هادي بغيت نغياليزي. شنو غنغياليزي؟ نصغر هادشي باش يبان ليا. غنغياليزي هاد الطرو هادي، هاد الطرو تيك لحظه اون في. دونك سي سامبل نجي تاهي نغياليزها فونكسيون طرو. اللي غادي نقول ليه عطيني واحد عاوتاني طرو، غيقول لي فين؟ نقول ليه هنا. غنقول ليه عطيني، نجي هنايا ديزاكتيفي الطابوداج ونقول ليه هنا عطيني ليسكيس ديالها. ونقول ليه هاد البوان مع هذا بيناتهم لا كونسونطريسيتي. ندير سورتي ليسكيس نجي. شنو غنقول ليه دابا؟ سي سامبل. غادي نقول له عطيني هنا الطول ديالها هو 22 ياك، والديامتر ديالها شحال؟ هو هاد اغويج لان هو 16. 22 في 16 الديامتر 16. وهنا بروفوندور هو 22. ندير ابارسي اوكي. كيبان لي عطاني في كبيره. هما الفي اللي بغاو غير صغيره. يعني شنو غادي نجي ندير؟ السوليسيون هو انني غادي نرجع لهاد الفونكسيون دي ترو ياك، وغادي نقول ليه هاد البروفوندور مال. غنقول ليه الديامتر، نقول ليه عطيني مثلا غير 5. ندير ابارسي وندير اور ياك، نصبو عليه. ونمشي هنا نقول ليه بغيت واحد ليسكيس، ونقول ليه هنا بغيت واحد ساكل اللي شحال الديامتر ديالها 22. لا عفوا هو 16، الديامتر ديالها هو 16. و غنجي هنا سورتي ديسكيس وغنقول ليه دير لي واحد البوش دير مانيير يكون هنا بروفوندور هو 22. ندير اوكي. الا لاحظتو معايا دابا فاش غادي نجي غتلقى غير في واحد في صغير. دونك كانت هذه هي لا بيس ديالنا، ما كانتش حاجه فيها كومبليكي. اللي كان كومبليكي بزاف وما عرفتش هو وقع الديسان. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. اللي ما فهمش حاجه خليه لي كومونتير.